عالية في إطار الاتحاد الوطني لطلبة المغرب. تحية لكل مناضلين مناضلة الاتحاد الوطني لطلبة المغرب. اليوم الطلاب والطالبات ديال جامعة بونوزور استجابة لنداء الكتابة العامة للتنسيق الوطني كانت في الموعد ديال النداء ديال الإضراب الوطني. اليوم كانت مقاطعة شاملة على مستوى كلية الآداب، كلية العلوم، وكلية الحقوق، الدراسة لا الحصص النظرية ولا الحصص التوجيهية. من خلال هذا الشكل النضالي كنعبروا وكنقولوا بأن الوقت حان لكي تستجيب الدولة والوزارة للمطالب ديال الجماهير الطلابية اللي هي عادلة ومشروعة. نطالب بالزيادة في المنحة والجدولة ديالها، نطالب بال scolaire، نطالب بالمطالب ديال التطبيب، الماستر الآن، الزبونية اللي كتحدث الآن في الماستر، القلة ديال الوحدات المفتوحة في الماستر، هذه كلها مطالب وطنية ديال الجماهير الطلابية. نقول بأنه حان الوقت لكي يستمع صناع القرار في البلد لصوت الجماهير الطلابية. ودمنا ودمتم من درس السلام عليكم ورحمة الله.